السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابنا الحلوين، درسنا لهذا اليوم هو درس المطر نازل. المطر نازل. أخذنا فيما سبق تنوين الفتح، تنوين الضم، وتنوين الكسر. عرفنا شلون في اللفظ الضمة منونة أون، الفتحة منونة أن، والكسرة منونة إن. نفسها الفتحة نضيف لها الإن تصير أن، العفو إن، أن، أن. الضمة أو نضيف لها الإن أن، أن. الكسرة إي نضيف لها إن، إن، إن. بعد أن فهمنا وعرفنا كيف نلفظ التناوين الثلاثة، ناخذ اليوم الدرس الجديد اللي هو عبارة عن همزة الوصل وهمزة القطع. درسنا هو المطر نازل. هذا هي المظلة، هذا المطر ينزل. تذكرون من أخذنا حرف بنبيل بقال قلت لكم يشبه اليدة المظلة بالضبط. شوفوا يشبه يدة المظلة. وين نستخدمها المظلة؟ نستخدمها لما تمطر الدنيا بالمطر، نستخدمها حتى تحمينا من المطر. هل ماء المطر مفيد أم غير مفيد؟ صحيح احنا نضوج من المطر ونتبلل وما نقدر نروح للمدرسة، لكن هو ماء المطر مفيد، يسقي الزارع، يسقي الورد. ماء المطر مفيد، ماء المطر مفيد لكل شيء. إذن اليوم ناخذ ال هاي هي الال وال، هاي نسميها التعريف. شنو يعني التعريف؟ من أقول ولد ما أعرف يا ولد، بس من أقول الولد عرفت أنه هذا هو يقصد ولد بحد ذاته. معلم ما أعرف يا معلم، بس قلت المعلم عرفت أنه أقصد هذا المعلم. هاي المدرسة مو مدرسة، فسميت هاي ال لأني عرفت بيها المقصود، فسميناها التعريف. التعريف وال شلون نلفظهن؟ ال. وهاي الآ مفتوحة، الآ مع الفتحة أصلها همزة وفتحة. مو أصلها، قصدي نطقها تنطق مثلها ال عدي. المطر نازل. المطر نازل. هذه المطر. هاي ال لما تقعد في أول الكلام. إيش أقصد في أول الكلام؟ نبدي بيها هي بداية، نبدي بيها أول ما نبدي. باعوا هنا، هاي هنا وين قاعدة؟ أول شي المطر نازل. هنا وين قاعدة؟ أول شي. هاي أكو شي قدامها؟ لا ست، كل شي ماكو قدامها. الولد. احنا هاي المقاطع كلها ماخذينها. الولد، الولد ايش بيه؟ يقول عادي. هاي أهم قاعدة وين؟ بأول الكلام. البرد قليل. حدوا هنا. المطر نازل. الولد يقول البرد قليل. قاعدة بأول الكلام. التعريف أعرف ألفظها إنه وال هذه نلفظها ما بيها كل إشكال. بس الإشكالية ودرسنا الأساسا اليوم عن من؟ لما تجيني في وسط الكلام. وين ست في وسط الكلام؟ بقى هنا وين قاعدة؟ الال. شوفوا ليها وين قاعدة؟ أكو قبلها هذا قاعد على كرسي وهذا قاعد على كرسي وهي حاطلها بالأخير. هذا قاعد على كرسي وهذا قاعد على كرسي وهاي هم هاي بالأخير. هذا قاعد قبلها، هنا قاعدة بالنص وهاي بالأخير. شو تقول؟ تزعل لو ما تزعل؟ زعلت. ليش تزعل؟ تقول أنا تقعدوني بالأول اللفظ مثل الورد، أقول ال ما تخلوني أقعد بالبداية ما اللفظ لو ما أدري شو يصير. شلون؟ ليش تعاندين؟ قلت ما أنا إلا أقعد بالأول. زين، قال ما راح نقعدش بالأخير، خلينا نقعدش بالنص. أبد، إلا وين أقعد؟ يلا اللفظ هنا بالأول. زين، قعدناش بالنص نص الكلام، في وسط الكلام أو في آخر الكلام. إيش راح تسوين؟ ما راح تلفظوني وأزعل وياكم.
شلون ما راح اللفظ يعني شو نسوي؟ تبلعوني. هاي وانا اشوفه مو بنص الكلام، هذه شو نسوي لها؟ نبلعها. شلون نبلعها ست؟ من اريد اقرا المقطع، هاي شنو اللي قبلها؟ دو وهذا شو نقول؟ دل. شلون يعني ست؟ انا اريد المطره. بلعتها لو ما بلعتها؟ بلعتها. انا اريد ما قلت انا اريد لا، بلعت هذه بلعتها ومباشرة من الدو إلى من الدو طفرت من الدو للإل. دو المطري أنا أريد المطري. ماشي زين. حتى أعرف إنه هذا جاي بنص الكلام وما تلفظ، راح أعطيكم علامة حتى ما تخربطون بيني وبينها. هاي العلامة هاي لما تجي في وسط الكلام أخليها هاي العلامة. شو أسميها هنا أنا؟ همزة الوصل. يعني شنو ست همزة الوصل؟ همزة الوصل رأسا أوصل الكلام من الحرف الأخير بالكلمة اللي قبلها للإل مال التعريف مال الأل. زين أريد اللي وراها. هنا أنا قاعد بأول الكلام الورد بيشي لا الورد يريد أبلع لو ما أبلع، بس أبلع بالعجل. يريد المطارة بلعتها ما وقفت ما قطعت كلامي. لا ما قطعت الكلام. لهذا من ما قطعت الكلام تكون همزة القطع ذيك. إذا أقطع الكلام همزة قطع هذا إني قطع. لكن من أقول الورد يريد المطرة واصلت بالكلام أسميها همزة الوصل. هنا أنا اجتني بنص الكلام. شنو هاي؟ ماء. احنا ماخذين ماء. راح أطفر من الأو وإل شو تصير؟ ماء المطر. هاي وين راحت؟ ست بلعناها. هاي ايش بيها؟ بلعناها. ماء المطر. ماء المطر مفيد. همزة الوصل عليها غناوة حلوة، غنية حلوة عليها. شو نقول عليها؟ همزة وصل محلاها. نكتبها لو ما نكتبها ما نقراها ونعبر من فوقاها. افتهمناها هسه ست؟ همزة وصل محلاها نكتبها وما نقراها، وش نسوي؟ نعبر من فوقاها. هذا ما يخص همزة الوصل. فاهمين لحد هنا؟ قولوا نعم ست. ما فاهمين نعيده. همزة الوصل شروطها تجي في نص الكلام بعد الآ ما نلفظها، نطبق آخر حرف ويا دل هنا خلاص انتهينا. هاي سميتها همزة الوصل. ليش سميتها همزة وصل؟ لأني أوصل الكلام بشكل مباشر ما أقطعه. شلون أقطعه؟ أقطعه المطر. يعني خل أقرأ هذا السطر. أنا أريد المطر. إذا أريد أقطع الكلام شلون أقطع يعني أوقف. أنا أريد، راح أوقف هنا. أنا أريد المطر. أوقف. ست ايش قلتي؟ هاي همزة وصل ما صرت تقطعين. قطعت لا ما قطعت، وقفت وكملت. أنا أريد المطر. لا ما يصير. أنا هنا فوق هنا أنا إشارة مرور حمراء أحمر. أوقف. شنو ايش سويت الست؟ أنا ما أريدش توقفين. رأسا تطلعين بالعجل من الدو للإل. أنا أريد المطر. عفية. الورد يريد المطر. ورد. ماء المطر مفيد. صحيح. شنو الخطأ إذا أريد أقول خطأ؟ ماء المطر. لا ست أنت ما دام وقفت شوية. لا هاشت كارت أحمر. طلعي خطأ. ماء المطر مفيد. ماكو شيء اسمه ماء وأوقف. لا أبد ما توقفين، تطلعون مباشرة شطار. نعبر عبرة واحدة. هذه اسمها همزة الوصل. هذه همزة الوصل محلاها نكتبها وما نقراها ونعبر من فوقاها. هذا درسنا. خلينا نشوفه ونقراه. الكلماتنا كلها كل الكلمات اللي احنا ماخذيهن
كل الحروف سهلة وبسيطة. هنا شلون على كيفي؟ قاعد هنا بأول الكلام. المطر نازل. الولد يقول. البرد الأرساكن. البرد شبيه؟ قليل. أخذين قليل. البرد قليل. أنا ما أخذتها. أنا إذا أحكي هذا الولد يحكي عن نفسه. أنا أريد المطر. أنا أريد بالعي بسرعة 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 بسرعة. أنا أريد المطر. الورد يريد المطر. بسرعة. ماء المطر مفيد. كلماتنا لهذا اليوم هن نفس المطر والمطر والولد والبرد. كلمات هاي كلماتنا على اعتبار انه كلمات جديدة اللي تتضمن هذه هنا المطر. المطر هاي شلون تلفظ؟ ست هاي تلفظ براحتي. هذه قطع لو وصل. لا ست هذه قطع براحتي. المطر. طيب بعد غير المطر وش عندي؟ الولد. احنا ولد ماخذينها فبس نحط لها هاي شنو هذه؟ هاي الولد. بعد الورد. هاي الورد. هاي على راحتي ألفظها أقطع بيها. المطر. الولد. الورد. هذه ماء المطر. أبد بسرعة على سرعتي. هذا كارت أحمر إذا وقفتي. ماء المطر. هاي هنا ست هاي همزة وصل. تقول لي ليش اكو ست همزة وصل؟ شنو السبب؟ تقول ست هاي ما زعلانة. ليش زعلانة؟ ما قعدناها بالبداية. وكمان ماء المطر نفسهن ذني. أريد المطر بالفتح هنا. هذه همزة وصل. نعم. ويريد المطر نفس الشيء الكلمات. هسه نجي نقطع كلماتنا. فكرة الدرس همزة الوصل والقطع. ما عندي بيه فش جديد. أعرف إنه هاي التعريف تلفظ الألف عليها فتحة تلفظ همزة عليها ألف المطر ونازل. كلماتنا كلها جديدة وسهلة. العفو كلها يعني مقاطع وحروف أنا ما أخذتها سابقا. ما بي أي شيء صعب. كل فكرة الدرس اللي مضت. فكرة الدرس لما تكون التعريف في أول الكلام تلفظ. لما تكون في وسط الكلام أو في آخر الكلام لا تلفظ العفوا الهمزة الألف ما تلفظ. ونعبر مباشرة على اللام. الحرف الأخير أدمجه ويا اللام. نجي نقطع الكلمات اللي إحنا ماخذيها. كنا نقطع كلماتنا الجديدة. المطر. شلون أقطعها؟ مع الصفقة سهلة. روعة. بسيط. اللي يتابع ويانا من بداية دروسنا لحد ولهنا أو لحد يعني آخر كل بدرس آخذه بالأخير يشوف التقطيع جدا بسيط ويشوف المقطع ايش قد سهل عليه. ودائما احنا نجيب نكرر نعيد فصار بسيط كلش علينا. بهذا مقطعي الجديد دا أضيفه. الماء ما أخذته 6 عارفة. المطر. مقطع 2 3 4 مقاطع مع الصفقة كلش بسيطة. هو تهجي على مقطع. المطر نازل. هاي شنو هذا؟ 6 تنوين الضم. شوف أنا أحط النقطة هنا حتى تعرفوها خاف لا تنسوها. نازل. ورد. أكو واحد بينا بعد ما يعرف مالنا الحلوة. زي.
زي نازي لو. ايه نازلو لها ست، حطي لها ان. نازلون، حطي لها مو ان، تنوين الضم. روعة. نازل نازل. طيب الولد بالصفقة الولد. أحسنتم. هاي ال كلكم تعرفونها. ال مدير المدير، معلم المعلم، مدرسة المدرسة، وردة الوردة، مهندس المهندس، كتاب الكتاب، مفتاح المفتاح. نحط أي كلمة تخطر ببالكم نحط لها ال حتى تعرفون. طبعا كل كلمة اسم، طبعا بس الأسماء. هذا شو اسمه المقطع؟ لا من يعرف الله؟ هاي وينها ست الله؟ الولد الولد. مقطع 2 3 4. يقولوا، احنا هواي مقطعيها ليقولوا. يقولوا، يا تعيب علينا. يا ولو. يقولوا. أقدر أقول يقولون؟ لا، بالمناسبة التناوين فقط للأسماء، ماكو هذا فعل. البرد، قطعوا لي البرد. البرد. كم مقطع؟ 4 مقاطع. شلون 4 مقاطع؟ دو. شو قطعوا لي اياها؟ وين كم صفقة عندنا؟ البرد 3 مقاطع. شطار. ويا الصفقة وأوقفوا. كل مقطع أوقفوا له وأنتم تعرفونه. مقطع، مقطع، دو مقطع. هنا فتحة. قليل كم مقطع؟ 6. ما أعرف، شو على كيفكم ويا الصفقة. 1 لي 2 لون 4. صح؟ شلون 6 4؟ 1 2 3. قليل. عفية الشطار. 1 لي. هاي شنو هذا؟ مد. لو أون. تنوين الضم. صارت 3 مقاطع. قليل. أنا ما أخذتها بالتدريبات، وهاي عندنا مقطعين. نا مقطعين. نا. عفية الشطار. نا. أنا شبيه أنا أريد. هاي الأو. هذه أورو. هذه ري دو. يلا قطعوا لي اياها ويا الصفقة. ري دو. أيضا 3 مقاطع. هاي همزة قطع. أوقف يمها. ريم. أوري دو 3 مقاطع. شريدو. أريد المطرة. من أريد أقطعها مثل ما هي. من أقطعها. شو العلاقة بالتقطيع؟ مثل ما هي تتقطع. أقول تتقطع مثل ما هي، لأن أنا هنا كاتبتها بحتها. زين. وراها الورد. هاي مثل الولد. الولد والورد نفس الشيء، فقط الأر والال نفس الشيء بالصفقة. الورد 3 مقاطع. لو 4 مقاطع شلون نعرفها؟ أقطع على كيفي. المقطع، مقطع، عفية 3 مقاطع. أحسنتم. ودو. صار عندي الورد. يريد. شلون أقطع يريد؟ احنا ماخذينها يريد بالتدريبات. يريدو. إذا ما تعرف شم مقطع، 1 بالصفقة. يريدو. 2 أقطع وأسكت. مقطع. ريدو. عرفتوها 3 مقاطع.
عرفتوها؟ هاي 6 اليو. يو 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 يو. ري دو. 3 مقاطع. يريد المطر، نفس الشيء، نفس التقطيع. ماء، احنا ماخذينها ماء. ماء مقاطعتها في إناء إيمان ماء، هاي عليها ضمة، صار عندي مقطعين. ماء ماء ماء. المطر نفس التقطيعات. المطر إذا كانت المطري نحط لها بمكان الره ري، بسيطة وسهلة. مفيد أيضا احنا مقطعين مفيد. يا مفيد يا مفيد. مو كانت مفيد، هسه صارت مو في دو إن. هاي هنا مركزين على تنوين الضم، وشي لطيف بهذا الدرس إنه تنوينه حتى ما ينسي. مو أول شي بالصفقة شو رحتوا قطعتوا لي بالعجل؟ مو في دون. ما عرفتها، 3 مقاطع 4 مقاطع مقطعين ما أعرف. قطعي شوية وانتوا تعرفين يعني شلون. شوفوني. مو صحيح، في صحيح، دون عفي يا سيد. هو هيك تقطعين يصير صحيح عندك. إذا 3 مقاطع. مو في مد دو. مفيد 3 مقاطع. أجي كملت اقروا لي المقاطع. وطبعا احنا المقاطع كلها مارة علينا والدرس كلش بسيط علينا، جدا بسيط هذا الدرس، بس فكرته اللي أول 5 دقائق اللي شرحناها مالت همزة الوصل والقطع. قوموا اقروا لي المقاطع. يلا نقرا المقاطع. اقرا المقطع درس 2 3 مو مشكله. وغالبا ما انه المقاطع انهي بها درس او درسين بعد ما وصلنا لحد هذا الدرس، يكونون الطلاب هاضمين المقاطع تقريبا كلها. وبالفصل الثاني بعد اكثر واكثر واكثر. اركز. هذا شنو المقطع؟ ال. هذا زي. هذا لون. طيب هذا 6 ال. هذا ما. هذا ور. هذا ري. هذا او. هذا في. عفية. هذا نا لي بر قو و لا لو دو لون. أكمل. هذا شنو المقطع. هذا شنو المقطع. أشعر أنهم فهموا الدرس الحمد لله. أروح هسه أقرأ قراءة ثانية للدرس. أقرأ قراءتي الثانية للدرس. المطر نازل. الولد يقول. علامة رأسية هذه، نقاط رأسية بداية قول. المطر نازل. البرد قليل. أنا أريد المطر. الورد يريد المطر. ماء المطر. هذا شنو أريد. هذا مفيد. أركز على هذا شنو. المطري. هذا المطر. هذا المطر. شنو الفرق؟ هذا ويا الضم رو، هذا ويا الفتح را، هذا ويا الكسر ري. طيب هذا الورد. هذا قليل. يقول. ممتاز، كل شيء تعرفون. هذا المقطع الأحمر ال. هذا زي. هذا لون. هذا لون. هذا دو. هذه طبعا همزة القطع او. هذه هذا ال. هذا شنو. هاي همزة الوصل المحلاها نكتبها وما نقراها ونعبر من فوقها. همزة وصل شو معناتها؟ معناتها أني أبلعها وأطبق الدو ويا ال. هاي الأخيرة بالأولانية. وهاي هنا نفس الشيء، وأطبق الدو ويا ال. هنا أطبق الأو ويا ال. أحسنتم. هذا دون. هذا مو. هذا ري. هذا ري. قريناها فهمناها. نكتب الدرس بطريقة المقاطع. أكتب المقطع أقرأه، أكمل المقطع، مقطع ثاني ثالث رابع. كملت الكلمة المطر نازل. اكتبوا. أقرأ أكتب بهذه الصيغة. هذا طبعا أنا أقرأه وأردده باليوم يعني اليوم الأول أو اليوم الثاني إذا لحقت ما لحقت. والطلاب بعد ما أقرأ وأردد يلا يجون أسألهم ويقرون لي إياه. نكتب درسنا. أحيانا بعض الفيديوهات اللي راحت ما يسعفني الوقت حتى أكتب. الكتابة درس جدا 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 مهم، لأن هو أيضا تقطيع
والطالب حتى يحاول يقرأ به كتابته. مهم بس قلت لكم أنا الفيديوهات مرات الوقت ما يسعفني بيها، يعني ياخذ من عندي وقت طويل، فتلقوني درس يعني أكتبه درس أحاول أعبره، بس إحنا ناخذ نفس الذبة بطريقة الكتابة. المطر، هذا أول سطر أكتب شو اسمه هذا المقطع؟ هذا ما صار الماء، هذا اقروا لي اياها المطر، قريناها المطر طبعا مو هنا الشخطة، نسيت وين الشخطة مال الط على المكان التصل. المطر اكتب بدفترك، كتبوه بدفترهم. هذا اجي كملت باوعت عليهم، اخذت لي فرع الطلاب منو الخطأان منو هذا المقطع. اقروا لي هذا المقطع. هذا زي سوى نازي، هذا لو نازلو، هذا لون نازل. قروا لي السطر كامل. المطر نازل. اكتبي بدفترك، كتبوها. طبعا سطر المفروض هنا سطر عوفة وسطر اكتب عليه. اجي نفس الحال اقرا، خلي اكتب هنا عندي مجال. شو اسمه هذا المقطع؟ هذا صارت هسه لا الولد. شوفون طريقة الكتابة شلون؟ طريقة الكتابة أيضا مقطعية، طريقة الكتابة مقطعية حتى يرسخ المقطع بذهنه. الولد. افتر نفس الحال. أجي أكمل الكلمة الثانية. شنو هاي الكلمة؟ هذا المقطع، العفو شنو هذا المقطع؟ هذا يقو نانا لو يقول. هاي النقاط رأسية يعني بداية قول. الولد راح يسولف لنا فد شيء. شو يقول؟ قرأناها كملنا. سطر نعوفه، سطر نكتب عليه. ايش راح يقول لنا الولد؟ الماء طاروا. الماطر يسولف لنا، يقول المطر نازل. المطر نازل. عافية. سطر قلنا عوفة، سطر اكتب عليه. وبعد شو يقول لنا؟ البرد. احنا هنا على عجالة من لأن فيديو تسجيل وياخذ وقت مني، بس بالصف لا، اخذ درس كامل ومرات اعبر على الدرس الثاني بالكتابة. البرد. ايش بيه؟ قليل. البرد قليل. ممتاز. شنو هذا؟ هذا أنا. هذا المقطع. هذا صارت أوري. قروها كاملة. أريد. هذا شو اسمه ست إذا بوحدة مقطوعة، بس إذا أريد وياك همزة وصل أقول أروح أرجع لي قبله. دل. هذا ما الماء أنا إذا وحدها المطر قطع. وإذا أريد أخليها بنص الكلام، هي بنص الكلام أصلا، أقول أنا أريد نعبر من فوقها. مطر. أنا أريد المطر. وكل ما أمر بسطر بهمزة وصل أوقف وأشرح من جديد، من أول وجديد أشرح. هاي همزة وصل ليش جت بنص الكلام. إذا أريد أقراها شلون أقراها؟ ما أقراها ست هاي بس أكتبها، نعبر من فوقها، أدمج الحرف الأخير دغمة. دل. أنا أريد وبسرعة. نعم أحسنتم. أجي هنا هاي جتني بالبداية قطع. براحتي. الورد. ايش بيه الورد؟ يو ري لا مو ري شو يريد؟ الورد يريد عبري بالعجل. يريد عبريها هاي همزة الوصل. والمطر صارت سهلة عليكم، ايش كثر اخذناها؟ المطرة. واخر سطر عندي اسمه هذا العفو المقطع. اخذنا ماما.
ماء. أيضا أل. أل. بلعي بلعي بلعي. أل. عافية بنيتي. ما ط. وهنا شنو الفرق؟ ري كسرة. ماء المطر. مو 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 في مفيد مفيد. الهامش المكتوب جوا شارح لكم إياها كما هامش موجود في آخر الكتاب. باعوا الهامش الموجود بالكتاب. هنا مطر. المطر. ماء المطر شارح لنا إياه شلون يعني. هاي شو اسمها الكلمة؟ ماء طر مطر ساكنة. حطي لها للتعريف. ما طر المطر. اقدر احط لها همزه الوصل واقول اقراها؟ لا، تحطي لها فد شيء قدامها. نقول ماء. هاي ماء. حتى شنو اوصل؟ ماء هاي الال، وهاي همزه وصل حتى تنتبهين ست. ليش ما كتبتها؟ حتى تبلعوها راسا. ماء عبري بنتي عافيه. ماء ما طري. ما حط الكسره لو لا هو المطري. ماء المطري. ماء المطري. تدريب عندكم سهل وبسيط وما بيشيها. طبعا نكتبها هاي الكتابة أفتر على الطلاب، أصحح ما يحتاج تصحيحه، والما ما يحتاج التصحيح نصحح الدفاتر، وأحاول قدر الإمكان الطلاب تقرأ كتابتها. هذا التدريب مطر. هنا كل نحط لهن هو ال مطر المطر. ولد الولد. قلم القلم. بقال البقال. عنب احنا ما ماخذين العين لحد الآن، نتجاوزها، نتجاوز العين. عنب نتجاوزها. وراها برد البرد. البرد. ورد الورد. قطار القطار. هذا التدريب أعتقد يعني في إشكالية يعني معينة، بإشكالية ما يشكل عليه. شنو إشكال؟ هذا ما يجوز. أنا حاطت له هنا همزة الوصل هي أول كلام بالنسبة لي، يعني من أشرح الطلاب بهالطريقة هاي، ما أعرف الباقين. هذه أساسها المطر. ليش يعني هاي حاط لي همزة الوصل؟ هي مو قاعدة بأول الكلام، أحطها همزة قطع. المطر. الورد أنا أشرحها الطالبات بهالصيغة هاي. البط. الولد. القمر. والبط قلنا هاي ماكو اصلا، هاي الشده نحذفها حتى افهم انا الطفل. اقول له يا امي انه انا من جتني بنص الكلام حولتها هاي من قطع الى وصل. شنو الفائده؟ هو حاط لي همزه الوصل هنا وهي باول الكلام. بعد انا شلون افهمها للطفل؟ كنت اشرح انا صار مثلا 3 ايام انا الدرس عندي واجل التدريبات حاط له همزه الوصل بالنهايه، فاني اشرحها بهاي الطريقه. ما أعرف عاد الباقي. هنا أنا المطر صارت ماء المطر. لون الوردي. منقار البط. منقار رأسا. قطار الولد. نور القمر. هذا هو الصحيح. التدريب ايش قد ناخذ به؟ طبعا درس كامل ايضا للتدريب. هذا ممكن تدريبات اكون اتجاوزها مع اللحق مع شيء، لكن هذا التدريب مهم جدا. هذا بالذات التدريب لا أطول به لأن هو أساسا شرح ما ذكرناه. هذا شرح، هذا لا أنا أكمل به. هذا مهم جدا لأن هو شرح اللي هذا نفسي كشرح اللي شرحته بأول الدرس. هذا جدا مهم. بهاي طريقتي أنا أشرحها للطلاب. نكتب واجبنا نكتبه ونقرأ، وهذا التدريب أعيده مرة واثنين وثلاثة عليهم ليكون هو هذا إملائي. أنا أكتب هاي الكلمة وهو يقوم يسوي لي إياها، مو شرط بالضرورة يحفظ لي ذني، بس أريد أفهم إنه هنا همزة وصل ولا لا. ولكل هنا وصلنا لنهاية درسنا لهذا اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.